السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة سهلة جدا وبسيطة وجديدة ومميزة في نفس الوقت لعمل مفرش سرير أو بطانية بيبي، أو كمان نقدر نعمل منها مفرش لترابيزة الأنتري أو الصالون. سهل جدا وبسيط. الوحدة بتاعتنا النهاردة هنستخدم فيها أكتر من لون، والمفرش كله ممكن نستخدم فيه مجموعة ألوان مميزة. وانتوا عارفين إن دايما بحب أختار الحاجات اللي فيها ألوان كتيرة ومميزة بتدينا نوع من البهجة والجمال. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله ونبتدي نشتغل باللون البينك اللي قدامنا. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده. داخل الحلقة بدخل بلف الخيط وبخرج منها، طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. هبتدي ارتفع 6 سلاسل، ولو حابين المنتصف بتاع الدائرة يكون واضح اكتر هترتفعي 8 سلاسل. بسم الله كده. عشان نشتغل سلسلة بلف الخيط وبخرج من الحلقة اللي على الإبرة. 1 2 3 4 5 6. زي ما قلت لكم لو حابين السلاسل دي اكتر ممكن طبعا متاح ان احنا نشتغل لغاية 8 سلاسل. هدخل في اول سلسلة موجودة عندي وهعمل غرزة منزلقة. بجيب طرف خيط البداية معايا في ظهر السلاسل زي ما احنا شايفين، وهرتفع طبعا ارتفاع غرزة العمود بلفة اللي هو عبارة عن 3 سلاسل. 1 2 3. وهعتبر ال3 سلاسل دول اول عمود موجود عندي ايه في المجموعة بتاعتي الاولى. بكون 6 مجموعات، ما بين كل مجموعة ومجموعة في عندي سلسلتين. طيب احنا بقى هنشتغل بعد ال3 سلاسل دول واعتبرناهم عمود هنشتغل كمان 2 عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. بالشكل ده اشتغلنا كده عمود. وبكرر تاني العمود بلفة بيكون ازاي. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى 2 بلف الخيط واخرج من حلقتين. كده اشتغلت 3 عمود بلفة وهم اول مجموعة موجودة عندي. باخد بعضهم 2 سلسلة، 1 2، وارجع تاني اكرر 3 عمود بلفة. 1 2 3. بعد ما اشتغلت كمان 3 عمود بلفة باخد كمان سلسلتين، 1 2، وارجع اكون تالت مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة، وهكذا بفضل اعمل 3 عمود بلفة سلسلتين لغاية ما عدد المجموعات دي يتم معايا 6 مجموعات، كل مجموعة منهم فيها 3 عمود بلفة. بعد كل 3 منهم سلسلتين هكمل وارجع لكم. كده فاضلي مجموعة واحدة نشتغلها مع بعض. احنا كده اشتغلنا 1 2 3 4 5. هلف الخيط هدخل فراغي بعد السلسلتين طبعا. 1 2. طيب في تالت عمود بلفة هبتدي اغير اللون بتاعي، وبعدها منه هعمل السلسلتين. كده معايا على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة بيكونوا حلقتين. هدخل فراغي هسحب الخيط وهخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون. هسيب اللون بقى القديم وابتدي اسحب اللون الجديد، بسيب منه مسافة والف الخيط بالشكل ده واقفلها كمان عقدة بداية، واسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين اللي عندي على الابرة. بظبط طبعا الغرزة الأخيرة بتاعتي بالشكل ده، وابتدي باللون الجديد. هرتفع 1 2 سلسلة، وهاخد كل بقايا الخيوط بتاعتي اللي هو طبعا الأولاني البينك واللي هو الجديد الموف واللون البينك اللي احنا كنا شغالين بيه معايا في ظهر ايه الغرز. هروح فين يا بنات بعد ما عملت سلسلتين؟ 1 2 تالت سلسلة ارتفاع، بدخل فيها وبخلي معايا اطراف الخيوط كلها على الابرة، وبسحب غرزة منزلقة من تحت الحلقات كلها بالشكل ده. طيب انا هنا واقفة فين؟ واقفة عندي ايه المكان اللي هو فيه عندي فين السلاسل اللي هي قبل اللي احنا كنا سايبينها. هرتفع 1 2 3، وهرجع بايدي بس كده شوية، وفي نفس الفراغ اللي فيه السلسلتين دوت هدخل وهشتغل كمان 2 عمود بلف. 1 2، وكل سلسلتين هما اللي هنشتغل عليهم. الأعمدة نفسها مش هشتغل عليها حاجة،
هشتغل داخل السلسلتين، كل سلسلتين بشتغل فيهم زاوية. الزاوية بتاعتي بتكون مكونة من 3 عمود سلسلتين، 3 عمود في نفس الفراغ، وبعد كل زاوية والتانية انا ما باخدش سلاسل، داخل بس الزاوية هي اللي باخد سلاسل. هعتبر نفسي كده اشتغلت 3 عمود بلفة في الفراغ ده، يبقى فاضل لي فيه كمان لما ارجع لنهاية الراوند هشتغل كمان 3 عمود بلفة سلسلتين واقفل هنا في النهاية. طيب مباشرة دلوقتي بعد ما خلصت ال3 عمود بلفة دول هروح فين؟ هسيب ال3 عمود اللي تحت وهروح مباشرة، مش هاخد سلاسل من فوق، للسلسلتين واشتغل فيهم 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 عمود بلفة، 2 سلسلة، 1 2. السلسلتين بيكونوا فين يا بنات؟ داخل المكان اللي بشتغل فيه مرتين، يعني ما بين كل 2 يعني مجموعتين من 3 عمود بلفة، لكن مش المكان اللي فوق الأعمدة. اللي فوق الأعمدة ما باخدش فوقيه سلاسل. هروح تاني في نفس الفراغ اشتغل مرة كمان مكونة من 3 عمود بلفة. 1 2 3. طيب هنروح فين دلوقتي؟ لو احنا فاهمين الكلام بتاعي مباشرة، هنروح هنسيب من فوق، مش هاخد سلاسل بعد الزاوية اللي عملتها، هسيب من تحت 1 2 3 عمود واروح للفراغ اللي فوق سلسلتين واشتغل تاني زاوية جديدة مكونة من 3 عمود سلسلتين 3 عمود كده. 1 2 3 وسلسلتين، 1 2 وتاني في نفس الفراغ كمان 3 عمود. 1 2 3. تاني نروح فين يا بنات؟ مش هاخد سلاسل من فوق، خلاص كده الخيط دوت هسيبه بقى كده في الخلف، وبعد كده في النهاية خالص بسيب منه 10 سنتي وبقصه وبوصله بإبرة التنظيف وابتدي انضفه تحت الغرز بتاعتي. في المكان ده بعد ما خلصت الزاوية ما باخدش من فوق سلاسل، هروح للسلاسل الاتنين دول، بسيب الأعمدة طبعا واروح فوق السلاسل بكون زاوية تانية مكونة من 3 عمود سلسلتين 3 عمود، واروح بعدهم في السلسلتين دول 3 عمود سلسلتين 3 عمود، وارجع في السلسلتين دول 3 عمود سلسلتين 3 عمود. هكمل لغاية ما اوصل لهنا وهرجع لكم نكمل. رجعت لكم تاني وبعد ما خلصت الزاوية دي خلاص هنكمل بقى الزاوية اللي احنا عملناها في الأول، اشتغلنا منها 3 عمود. هكمل كمان في نفس الفراغ 3 عمود بلفة. 1 2 3 سلسلتين، 1 2 وفي تالت سلسلة ارتفاع بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. طيب عايزة ابتدي اشتغل من الفراغ نفسه اللي هو، بصوا الفراغ اللي في السلسلتين دوت ده زاوية هنشتغل فيها بطريقة معينة. الفراغ اللي بعدها دوت اللي هو مفيش فوقيه سلسلتين بشتغل فيه زي ما احنا شايفين 3 عمود بلفة، وعايزة اوصل له همشي بمنزلقة كده 1 واللي بعدها كمان غرزة 1 منزلقة وكده كمان منزلقة، يبقى 3 غرزة منزلقة. في نفس المكان اللي انا فيه بقى هجيب اللون الجديد، نقفل الخيط عقد البداية ونسحبه من الحلقة اللي عندي على الإبرة، وهرتفع 1 2 3 سلسلة وهعتبرها غرزة عمود بلفة، وداخل نفس الفراغ هشتغل كمان 2 غرزة عمود بلفة واحدة. وليه انا اكدت على كلمة عمود بلفة واحدة؟ لان في الفترة اللي جاية او في المرحلة اللي جاية في السطر اللي احنا فيه دوت، في بعض الاماكن هنشتغل فيها بغرزة عمود بلفة واحدة، وبعض الاماكن هنشتغل فيها بغرزة كلاستر بعمود بلفتين، وفي بعض الاماكن هنشتغل بغرزة عمود ب2 لفة. فناخد بالنا مع بعض ونركز، لان السطر دوت من اهم السطور الموجود في الوحدة بتاعتي النهاردة. احنا كده ارتفعنا 3 سلاسل واشتغلنا عمود بلفة واحدة وكمان عمود بلفة واحدة، يبقوا 3. طيب مباشرة من غير ما اخد اي سلاسل هروح للفراغ اللي بعده فوق السلسلتين واشتغل ايه يا بنات؟ هشتغل 4 غرزة عمود بلفة واحدة، واخر غرزتين اللي هم رقم 5 و6 هيكونوا عمود ب2 لفة. هلف الخيط، هدخل اشتغل عمود بلفة 1 دبل كروشيه، 2 عمود بلفة، 3 عمود بلفة واحدة، رقم 4 كمان عمود بلفة واحدة. يبقى انا اشتغلت هنا ايه؟ 1 2 3 4 عمود بلفة واحدة. بعد كده 2 عمودين اللي جايين دول على طول في نفس الفراغ ب2 لفة. بيكون ازاي؟ بيكون معايا على الابرة حلقة بلف بقى المرة دي 1 2.
بقى معايا على الابره 3 حلقات. هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره كده 4، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. تاني مرة بعمل كمان عمود بلفتين، يبقى هو رقم 6. معايا حلقة، بلف 1 2، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 1 2 3 4، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. يبقى اشتغلنا ايه يا بنات؟ في بداية السطر خالص اشتغلنا 3 سلسلة، 2 عمود بلفة في الفراغ اللي هو مفيهوش سلسلة من تحت. رجعت رحت للمكان اللي فيه سلسلتين، اشتغلت 4 عمود بلفة واحدة و2 عمود بلفتين زي ما احنا شايفين. بعد منهم هروح فين بقى دلوقتي؟ هروح اشتغل غرزة كلاستر في الفراغ اللي جاي ده، مكونة من 3 عمود ب2 لفة. بشتغلهم طبعا لغاية نصهم، وفي النهاية بسحبهم مع بعض. طيب من البداية كده بشتغل ازاي بقى غرزة الكلاستر بعمود ب2 لفة؟ بلف الخيط 1 2، وهدخل الفراغ دوت، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. مرتين انا لفيت الخيط وخرجت من حلقتين. في النهايه سبت الحلقه الاخيره من العمود بتاعي زي ما احنا شايفين مع الحلقه الاساسيه. هرجع تاني مره، 1 2 لفه، هدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. مرتين بنلف الخيط ونخرج من حلقتين ونخلي الاخيره. تالت مره، 1 2 لفه، بدخل نفس الفراغ، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. والتالتة معايا على الابرة، هلف الخيط واخرج من كل الحلقات بتاعتي واقفل بسلسلة زي ما احنا شايفين. هروح بقى للفراغ اللي بعده المكون من سلسلتين اهو، تحت مني سلسلتين. هروح اشتغل ايه؟ هروح اشتغل اول 2 عمود ب2 لفة، 1 2، واروح هنا الفراغ بتاعي فوق السلسلتين بشتغل عمود ب2 لفة، 1 2 3 مرات بلف الخيط واخرج من حلقتين. 3 مرات لو بكمل العمود للاخر، لكن لما باجي اشتغل غرزة كلاستر بخرج مرتين بس من الحلقتين. ارجع تاني عمود ب2 لفة، 1 2، الاربع اعمدة اللي جايين هيكونوا بلفة واحدة كده. 1 لفة وبدخل واكمل عمودي، 1 على لفة واحدة، يبقى كده 2 3 4 بالشكل دوت. طبعا ليه احنا في بعض الاماكن اشتغلنا عمود بلفتين وعمود بلفة واحدة زي ما احنا شايفين. المكان ده طالما في المنتصف هنا في غرزة طويلة وكبيرة، يبقى لازم الاتنين اللي قبلها والاتنين اللي بعدها يكونوا مناسبين ليها زي ما احنا شايفين. اما بقية الاماكن فهتبصوا تلاقوا كلهم برضك ارتفاع واحد، هي مجرد بس ان احنا بنظبط مقاسات وارتفاعات. طيب الفراغ اللي جاي بعد كده هنشتغل فيه ايه؟ هنشتغل فيه 3 غرزة عمود بلفة واحدة، 1 2 3. طيب الفراغ اللي جاي هيكون فراغ بردك هنعمل فيه شكل بردك لازم ناخد بالنا منه ونلاحظه كويس. هنرتفع، بس قبل ما نرتفع 6 سلسلة هدخل في نفس الفراغ اللي هو في السلسلتين دول واشتغل 3 عمود بلفة واحدة، 1 2 3. وعاوزة اقول لكم من اجمل وارق واشيك المفارش اللي ممكن تعمليها في حياتك. بعد ال3 عمود بلفة الاولانيين هرتفع بقى كام؟ 1 2 3 4 5 6. هسيب الاربعة الاولانيين 1 2 3 4 واروح لاخر سلسلتين اللي هما كانوا اول سلسلتين واشتغل 2 عمود بلفة. بنسيب الاربع سلاسل الاولى وبدخل اشتغل عمود على رقم 5 ورقم 6. بعد ما اشتغلت بالشكل ده هاجي تاني في نفس الفراغ هو واشتغل كمان 3 عمود بلفة، 1 2 3. زي ما احنا شايفين اتكون عندي الشكل ده اهو. وطبعا لما بنيجي نشبك المكان اللي فوق ده بيكون مقابل للمكان اللي زيه بالظبط، بنشبك في السلاسل الموجودة هنا دي بالشكل ده. طيب الفراغ اللي جاي بنشتغل فيه ايه؟ بنشتغل فيه 3 غرزة عمود بلفة بس، 1 2
3. الفراغ اللي جاي هو طبعا بنكون فيه نفس الشكل اللي احنا عملناه هنا قبل منه. بروح اشتغل ايه زي ما احنا شايفين، بنشتغل 4 غرزة عمود بلفة، والعمودين اللي في النهاية بيكونوا ب2 لفة. 1 2 3 4 والاتنين الباقيين ب2 لفة. 1 2 وبكمل عمودي ب2 لفة. تاني عمود ب2 لفة اللي هو طبعا رقم 6. الفراغ اللي جاي بيكون غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود ب2 لفة كده. 1 بخلي الحلقة الأخيرة لفتين وبدخل فراغي. 2 واخلي الحلقة الأخيرة. 3 4 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج منهم كلهم وبقفل بسلسلة. الفراغ اللي جاي بيكون فيه 2 عمود ب2 لفة و4 بلفة واحدة. 6 أعمدة بنجزأهم 2 بلفتين و4 بلفة واحدة كده. 1 2 وبعد كده 4 عمود بلفة واحدة. 1 2 3 4 كده. طبعا زي ما احنا مشينا في الجانب ده مشينا بردك في الجانب ده زي ما احنا شايفين، واعتقد ان الوحدة بتاعتنا بدأت تبان قد ايه جميلة ومميزة. الفراغ اللي جاي بروح اشتغل فيه كام يا بنات؟ هنروح نشتغل فيه 3 عمود 3 عمود بلفة واحدة زي ما احنا شايفين، طبعا زي ما عملنا هنا بالظبط. 1 2 3 بالشكل ده. طيب باقيلي هنا الزاوية دي بشتغل فيها زي هنا بالظبط 3 عمود بلفة واحدة. 1 2 3 بعد ال3 كام؟ بنشتغل 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6. هلف الخيط على الإبرة، بسيب 1 2 3 4 وفي رقم 5 بدخل أشغل عمود بلفة، ورقم 6 بشغل عمود بلفة 1 دبل كروشيه. بنزل تاني بشتغل في نفس الفراغ كمان 3 عمود بلفة. 1 2 3 وهبتدي بقى اغير اللون الاخير اللي هو بيكون اللون بقى الاساسي اللي بتشبكي بيه المفرش بتاعك، او بتخليه دايما الحافة او الاحرف بتاعه الوحدة بتاعتك في المفرش طبعا الاساسي. بنجيب اللون الجديد بسحبه من الحلقتين اللي عندي على الابرة. طبعا بعد ما خلصت تالت عمود بلفة بروح بقى لتالت سلسلة ارتفاع في البداية طبعا اشتغلناها، وبقفل بغرزة منزلقة. وبكده بنكون خلصنا السطر اللي هو فيه الفكرة بتاعتي بتاعت الوحدة كاملة. زي ما احنا شايفين وحدة في منتهى الجمال والروعة، ولما بتتجمع سواء مفرش سرير او بطانية بيبي او مفرش للانتريه او للصالون بتكون في منتهى الجمال والشياكة. طيب في نفس المكان اللي انا فيه برتفع سلسلة 2 وهعتبر نفسي اشتغلت غرزة نصف عمود، وفوق كل غرزة هروح اشتغل غرزة نصف عمود. طيب غرزة النصف عمود بتكون ازاي؟ او بتشتغلي غرزة حشو، يعني ايا تفضلي بقى تشتغلي غرزة نصف عمود او غرزة حشو زي ما انت حابة. السطر الاخير هنسيبه ايه زي ما انت حابة باختيارك. هلف الخيط هدخل فراغي، هلف الخيط وهسحب معانا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم. اللي بعدها كمان نصف عمود، وكل غرزة بتقابلني بشتغل فيها نصف عمود لغاية ما اوصل للفراغ اللي جنبك وغرزة الكلاستر. وليه قلت كده؟ لان احنا في الفراغ ده بنشتغل بشكل تاني.
فوق كل غرزة غرزة نصف عمود او حشو يا بنات زي ما انا قلت لكم. غرزة نصف عمود واحدة، بالشكل ده. كده قربنا خلاص نوصل لغرزة الكلاستر. دي اخر غرزة قبل غرزة الكلاستر. طيب كده احنا اشتغلنا فوق كل الغرز اللي قابلتنا غرزة نصف عمود. شايفين بقى الفراغ اللي قبل الكلاستر والفراغ اللي بعدها؟ هدخل واشتغل جوه منه 2 غرزة نصف عمود، واحد تاني في نفس الفراغ 2. غرزة الكلاستر نفسها مش هشتغل فيه، هروح للفراغ اللي بعدها واشتغل 2، واحد 2 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بعد كده فوق كل غرزة بقى هتقابلني تاني برجع اشتغل غرزة نصف عمود لغاية ما بوصل لفين، لغاية ما بوصل للسلاسل بتاعتي هنا بردك، وبشتغل عليهم كلهم. غرزة خلاص فوق كل غرزة بتقابلني، وفوق الغرز نفسها على فكرة يا بنات مش فوق الفراغات، الفراغات بس احنا اشتغلناها قبل الكلاستر وبعد الكلاستر. وحدة محتاجة تفكير شوية بس مميزة وجميلة في نفس الوقت. بكمل لغاية ما بوصل للمكان ده اهو. بصوا ده اخر عمود اشتغلته. هلاقي عندي هنا المكان السلسلتين اللي اشتغلنا فيهم عمودين، بشتغل فوق كل فراغ منهم بردك نصف عمود، والفراغ اللي بعده نصف عمود. هلاقي هنا عندي بقى السلاسل، بدخل فوق كل سلسلة بسم الله، اشتغل نصف عمود كده، واحد 2 3 4. هنلاقي هنا ايه يا بنات القمة بتاعة العمودين، بنشتغل فوق كل واحدة منهم نصف عمود، وهرجع تاني بقى للأعمدة بتاعتي والغرز بتاعتي بنفس الطريقة. بكرر اللي عملته في الاتجاه ده هو اللي بعمله في نفس الاتجاه التاني زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وبخلص السطر بتاعي كله. في النهاية طبعا بجيب كل المجموعات بتاعتي او كل الوحدات بتاعتي بنفس الشكل دوت، وبشبك كل الوحدات بتاعتي ايه مع بعض. بتكون عندي كل وحدة بشبكها في التانية من هنا، وببص الاقي كل الوحدات بعد كده بتيجي معايا بشكل جميل جدا. هتشوفوه طبعا في الصورة الخاصة بكفر الفيديو. دي كانت الفكرة بتاعتي النهاردة. بكمل طبعا للنهاية، وفي النهاية بقفل بغرزة منزلقة فوق تاني سلسلة ارتفاع. اتمنى ان فكرة الفيديو تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وكمان طبعا استنوا مني افكار كتير جديدة حلوة، وقولوا لي رأيكم في الافكار اللي بننزلها ايه مع بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.